حقيقة شرعت قوة بتاريخ هذا اليوم بالساعة 700 إلى الحاوي الجوسق، وتم أخذ المنطقة بالكامل، وحاليا نحن في منطقة الجوسق، وتقدم قواتنا إلى تحرير جوسق بالكامل، ومن ثم إلى منطقة الطيران إن شاء الله، والتقدم مستمر. هذه شو اسمها، نزل لي اياها الصفرة، جيبها هنا، نزلها. عنده حرق صار له 5 ايام محصورين، اغطيه ما عندهم، ما يقدرون يعالجونه. الحمد لله والشكر، حاليا تمكنا بعد تحرير المنطقة من اسعافه، وحاليا تم الاتصال بالوحدة، مهيئين عملهم، ورحنا ننقله ان شاء الله للمستشفى الخاصة بالرد السريع ان شاء الله. داعش كل ما عنده يعني بس مجرد قناص او سواتر ترابيه، واحنا ان شاء الله متقدمين وما عندنا اي مشكلة. السواتر الترابيه حاول يعني خلفت عرقله بها، نفتحها بشفلات، والطريق ما بي شيء، يعني اكو عبوات صحيح نعالجها، والتقدم مستمر ان شاء الله، وداعش ماكو ان شاء الله. الموصل هالايام القليلة ان شاء الله نرفع البشرى ان شاء الله. يلا.